مجموعة البرد دايما بنحذر منها لأسباب كتير، وعلشان كده عايزين نشوف البديل اللي يخلصنا من مشكلة وأضرار مجموعة البرد اللي هنعرفها مع بعضينا، ويعتبر لأول مرة في مصر تركيبة جديدة لعلاج مشاكل البرد والإنفلونزا. اهلا وسهلا بيكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحة واحسن حال. مجموعة البرد من اشهر الحاجات اللي اخترعت في زمن عجيب. للأسف بتسبب اكبر كارثة على مستوى العالم، وخصوصا في المناطق اللي يعتبر مفيش فيها رقابة او مفيش فيها تعليم كويس، او كمان اللي بيخضع فيها المريض ان ياخد حاجة غير صحية. تركيبة او مجموعة البرد اللي هي مجموعة فيها فوار، فيها مضاد حيوي، فيها قرص مسكن، فيها الليلة الكبيرة اللي احنا عارفينها. ده كله كوم، والقرص المضاد الحيوي كوم تاني، لانه للأسف بيسبب اكبر كارثة، البكتيريا ريزيستنت، اللي هي مقاومة البكتيريا للمضاد الحيوي. حضرتك لما بتاخد قرص واحد مضاد حيوي، او للطبيب كتب لك مدة معينة او كورس علاجي معين من مضاد حيوي، ما تستقلش بالقرص، او ما تستقلش بان انت تمشي على التعليمات اللي وضحها الطبيب او الصيدلي او الشخص اللي ليه هيلث كير بروفايدر، او اللي هو مزود الرعاية الطبية الخاص بيك. لان المشكلة بتكمن في ان حضرتك تيجي بعد كده وتاخد اي مضاد حيوي اخدت منه قرص قبل كده، للاسف مش هيبقى فعال. وبنعمل مزرعة وبنشوف ان الحاجة دي ريزيستن لحد ما بنزهق من كلمة ريزيستن. طب ايه العمل؟ العمل ان احنا نستخدم المضاد الحيوي في موضعه الاساسي، في مكانه الاساسي، لحسب تشخيصه الاساسي. الاهم من ده كله المدة المحددة والكورس العلاجي المقرر من قبل الطبيب او الصيدلي، اذا كان O2C، على حسب يتصرف لدايركشن معين، انديكيشن استخدام. بص، كلمة الانديكيشن دي قليلة، لا ده كلينيكال انديكيشن اساسي. فلازم نبقى عارفين معلومة مجموعة البرد. للأسف انت بتدمر نفسك ب 3 جنيه 5 جنيه. طب وليه؟ يبقى نبعد عن مجموعة البرد او حقنة البرد اللي هتكلم عليها بعد كده ان شاء الله. كلها في الحكاية من الانتي بايوتيك ريزيستنت اللي بتيجي من البكتيريا، فابعد عنها. مقاومة المضاد الحيوي للبكتيريا او مقاومة البكتيريا للمضاد الحيوي للأسف كارثة، كارثة بكل المقاييس. فأرجوك ما يستدعيش دور البرد ان انت تاخد مجموعة البرد او حقنة البرد، لانه للأسف الشديد هو فيرال انفكشن. البرد او الانفلونزا عبارة عن عدوى فيروسية بتصيب الجهاز التنفسي، ان كان الحلق او الجهاز التنفسي السفلي. فكده خلاصة ابعد عنها، ابعد عنها احسن لك. كده خلصنا الموضوع ده. تاني حاجة بقى، تعالى بقى ناخد مجموعة البرد في كبسولة. تعالى ناخد المجموعة دي في حاجة تانية بقى وما فيهاش مضاد حيوي. وكمان الناس اللي بيبقى عندها برد او انفلونزا مصاحب لسعال او كحة، تركيبة فيها مادة الباراسيتامول الآمنة جدا، اللي هي مسكن للآلام، خافضة للحرارة، الصداع، يعني مشاكل الجسم. وخصوصا في بعد التطعيم بناخد دايما اي حاجة فيها الباراسيتامول او الاسيتامينوفين. تاني حاجة السودوفيدرين هيدروكلورايد، اللي هو حاجة مضادة للاحتقان الانف، وخصوصا لما يكون ممتد المفعول، بيقلل من مشاكل اعراض اللي هي بتاعة الاحتقان الانف او السيلان او الرشح او العطس، علشان دايما بنلاقيه في معظم ادوية البرد.
تالت حاجة ويعتبر الغريبة واللي أول مرة في مصر لما تلاقي تركيبة جواها حاجة مهدئة للسعال في دواء إقراص، وهي مادة الفلودوكاين 5 مللي جرام. دي مادة مهدئة للسعال، من يعتبر الأدوية المشابهة للكودايين، عشان كده ليه أنتي تاسيف إفكت اللي هو مهدئ للسعال أو مثبط للسعال. التركيبة دي موجودة في مصر في صورة دواءين مشهورين وبقى موجودين دلوقتي، وهو الفيستيكولد، ده عبارة عن كبسولات لنزلات البرد والإنفلونزا وتخفيف الأعراض المصاحبة ليها، وكمان مؤديها للسعال. الفيستيكولد كبسولات. تاني حاجة وهي الكوديليبيكتول كبسولات، نفس الفكرة ونفس التركيز ونفس كل حاجة. باراسيتامول 500 مللي جرام، في السودوفيدرين هيدروكلورايد 30 مللي جرام، وكمان البلوكوداين 5 مللي جرام. نفس التركيبة ونفس كل حاجة. إذا ما خدتش مواد حيوي، ما خدتش أي حاجة خالص، آمنة جدا للناس العادية. مرضى الضغط محظور عليهم معظم مضادات الاحتقان لأنها بتعمل فازو كونستريكشن، بتعمل ايه؟ تضييق الاوعيه الدمويه فترفع الضغط معاهم، يبقى اذا نبعد عنهم خالص. الحمل والرضاعه ممنوع تماما. اذا بستخدمها ازاي بقى؟ بستخدمها كبسوله يوميا كل 8 ساعات ما لم يصف الطبيب خلاف ذلك او يحصل تعارض مع الادويه. واذا ما اخدتش اي حاجه من الحاجات الضاره زي مجموعه البرد او حقنه البرد. زي الفيستيكولد عباره عن كبسولات، العلبة فيها 20 كبسولة أو شريطين ب 31 جنيه، يعني ب 15 جنيه ونص الشريط. فيستيكولد كبسولات أو الكوديليبيكتول كبسولات عبارة عن شريط واحد ب 15 جنيه 75 قرش. نفس الفكرة ونفس التركيز ونفس كل حاجة ونفس الخصائص بكل شيء. فإذا أنا حبيت هريحك من اللي احنا بنعمله الخطأ ومشاكل المضادات الحيويه اللي بيحصل لك والبكتيريا ريزيست اللي احنا بنتكلم عليها. بناخدها بطريقه زي ما قلت كبسوله كل 8 ساعات يوميا، بحد اقصى كبسوله الى كبسولتين كل 8 ساعات، اللي هي 3 مرات يوميا. ملوش علاقه بالاكل والشرب، خده قبل الاكل بعد الاكل مفيش اي مشاكل، ولكن لازم ننظم الادويه وخصوصا لو حد بياخد ادويه اخرى. ادي الفيستيكولد عباره عن كبسولات مع مادة الفلوكودوين، دي من ضمن مشتقات الكودايين، يعتبر حاجات اللي بتهدئ السعال. اتمنى ان احنا نبعد عن الادويه الخطا ومجموعه البرد وحقنه البرد، وخصوصا في ظل الكوفيد المنتشر اللي ممكن تقلل مناعتك واستخدامات كتير عشان مش عايز نتكلم عليها دلوقتي. واتمنى ان احنا نشير الفيديو لعل وعسى يفيد البعض. ادي الكوليبيكتول كبسولات او الفيستيكولد كبسولات، اي واحد فيهم متاح خده. بناخده زي ما قلت كبسولة الى كبسولتين 3 مرات يوميا. دي حاجة لعلاج اعراض البرد والانفلونزا، وكمان الكحة المصاحبة او السعال اللي هو الكحة الجافة. اتمنى تشاركوا الفيديو. دمتم يا رب بصحة وعافية، وشكرا جدا ليكم.